ازيكم عاملين ايه الاخبار؟ النهارده فيديو انا متاكده ان هو هيعجبكم الناس النشيطه اللي زي حالاتي، بس يعني مش قوي برضو الناس اللي هي ايه بتحب البدايات وبعد كده عادي. هو ده حماس البدايات يا جماعه، وبعد كده بقى بنكسل، مفيش اي مشكله خالص. المهم لا، احنا مش هنكسل، احنا ان شاء الله هنتشجع كده مع بعض. بس قبل اي حاجه بقى لايكات كتير علشان اصور لكم فيديوهات اكتر باذن الله. بصوا بقى هنا، اليوم بتاعي بدأ من الصبح. معروفة احنا بنصحى الصبح بنفطر وبعد كده بقى بنبدأ يومنا. انا بقى ايه قبل ما افطر قلت لا شغلي الغسالة عشان انا عندي النور بيقطع من الساعة 2 ل 3، فشغلت الغسالة. وهنا بقى ضفت لها مسحوق الاريال جل، وحطيت كمان مسحوق بودرة، يعني اتنين مع بعض. وقلت لها بقى ايه اغسلي مع نفسك وانا هفطر. فطبعا اي حد بيفطر في اي يعني معروفة احنا مصريين فول طعمية، بنفطر فول، بنفطر بيض، بنفطر جبنة، يعني بطاطس، اي حاجة. المهم يعني انا اليوم ده جبت فول نابت سندوتشات من بره ومليت القلة بتاعتي اللذيذة دي. اي نعم هي بتسقط مية بس مش مشكلة. وكمان بقى بيجي مع الفول النابت ده ميه، مش عارفه يعني معظمكم عارف كده ولا لا. انا ما بتكلمش على الناس اللي من الغربيه عموما او الناس اللي من مصر، لا انا بتكلم على الناس اللي بره كمان، عشان انا عندي متابعين حلوين قوي من بره الدول العربيه. فالمهم ده فول نابت كده، بيجي سندوتشات، السندوتش تقريبا ب4 جنيه او حاجه. وبيبقى طعمه حلو جدا، يعني عارفين اللي هو حلو، طعمه حلو كده، بيغير المود فعلا وبيشبع قوي. المهم بقى بعد ما فطرت ولعت بخور علشان بقى ايه، يعني قعدت اعمل بقى شويه حاجات في البيت وما اعرفش ايه والكلام من ده. طبعا كلنا بنعمل حاجات في البيت، فمش لازم ان انا اصورها ولا الكلام ده، انتوا عارفين ما بصورش كل حاجه اصلا. فبعدين بقى بعد ما خلصت يعني قعدت فتره طويله كده من التنظيفات والترويق ومش عارفه ايه. حسيت بقى نفسي لا انا محتاجه اتغدى، فانا محتاجه اتغدى عشان اعرف اكمل بقيه يومي واعرف اعمل تفريزات اللي انا عايزه اعملها اخر النهار. فالمهم اتغديت بقى ايه سردين بالسلطه سردين، او سردين مخلي. عايزه اقول لكم خطير، مش قادره اوصف لكم. انا بعشق السردين ده بالخلطه بتاعتي انا بعملها دي. المهم انا بجيب السردين وبخليه، بس قبل ما بخلي السردين او اظفر ايديا بقطع البصل وبقطع الخيار اللي انا هاكله معاه. بصوا انا من الناس برضو اللي بقول ان الخيار مع الفسيخ والسردين بيبقى بيزفر، بتحسي انت بتاكلي زفاره اكتر. لكن انا بصراحه ما لقيتش قدامي غير الخضار ده اللي انا اكله مع السردين، عشان بس احد من الحدويه بتاعته، فاكلته او قطعته معاه. فالمهم زي ما قلت لكم كده بقطع البصل والخيار، الحاجات اللي هاكلها جنب السردين الاول. بعد كده بنضف السردين، بخليه وببدا ان انا احط عليه زيت زيتون، واحط عليه ليمون وقرون شطه كده سبايسي، وابدا ان انا اقطعه كده بالسكينه او بالشوكه ايا كان بقى. وبعد كده بقى بضيف عليه شويه طحينه، وبعد كده بضيف من الوش كده من فوق شويه زيت زيتون. عايزه اقول لكم بتاكلي احلى سردين، مش قادره اوصف لكم حلاوته وطعمته. جربوا بس انتوا تاكلوا سردين بالطريقه دي تحبوه جدا جدا، وفعلا مش هتبطلوا تعملوه. بالمناسبه في ناس بتحط عليه شطه يعني بودره، انا بحط يعني ايه شطه سبايسي اللي هي المكعبه دي وخلاص، وبستكفى هذا القدر من الشطه والوحوحه اللي احنا بنتوحوحها ساعه ما بناكله. بس خلاص ده كان الغدا بتاعي. انا فرد واحد بس اللي باكل، فعشان كده بعمل كميات بسيطه اصلا مش كتيره. طبعا خلصت الغدا وقعدت كده مستقنيسه شويه بعد ما اكلت البصل. قلت بقى يلا يلا يا بنتي يا بطه بقى ادخلي كده، ادخلي المطبخ وروقي مطبخك كده وظبطيه، وروقي على حالك بكوبايه شاي. المهم عملت كوبايه الشاي المتينه، وبدات بقى ان انا كان عندي ضلفه كده من المطبخ عايزه اروقها. يعني بصوا دايما عايزه برضو اوصل لكم معلومه، مش شرط ان انا بوريكم ان انا عملت ايه وبس، لا عايزه اوصل لكم معلومه. انتوا مثلا وانتوا بتعملوا، يعني انت مثلا بتعملي كوبايه شاي فمستنيه البراد او الكاتل يغلي، هاتي كده ضلفه من المطبخ وروقيها، سوي اللي فيها. يعني زمان عملت كده، عم كوبايه الشاي بردت عشان انا هبدا تفريزات، يعني هشرب كوبايه الشاي وانا بعمل تفريزاتي. لقيت عندي برطمان الملح مش متفضي، خلص فقمت مفضياه. لقيت عندي برطمان السكر خلص برضو، قمت قلت لا، حسيته ان هو ايه ما غسلتوش بقى لي فتره. قلت له لا تعالى لي كده يا حبيبي، ايه ما مشطوفه كان اغسلك في الحوض كده، مش تاخد مني دقيقتين. وهنا برضو كان عندي كلكوعه ملح كده، كانت غريبه قوي مش عارفه كانت مكتله كده ليه. فرميتها برضو، وبدات ان انا بقى ايه، بصوا مش عارفه رميتها ولا لا بس تقريبا رميتها. وبدات بقى ان انا اخد كده البرطمانات اللي بقت شكلها غبي قوي ديت وغسلتها وانا واقفه، وخلصت الضلفه بتاعتي وزي الفل، وحاسه ان انا مرتاحه وانجزت حاجه وانا واقفه بعمل كوبايه الشاي.
خليني بقى اقول لكم حاجه قبل ما نبدا في هريسه الشطه الحلوه دي وتفريزات، يعني بعتبرها تفريزات السنه. مش عايزه اقول تفريزات رمضان ونبدر في رمضان، بس فعلا هي تفريزات سنه ورمضان وكل حاجه. المهم عايزه اقول لكم بقى حاجتين كده. اوعوا تكونوا مفكرين ان حياتي اللي بيصور ورديه بقى، وان بصوا يعني اكيد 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 احنا عندنا كلنا اختلافات في كل حاجه. احنا يعني انا عندي اختلافات عنكم، انتوا عندكم اختلافات عني، او عندكم حاجات احسن مني، وهكذا والعكس صحيح. فعايزه اقول لكم انا في اليوم ده فعلا كيلو لبن فار مني على البوتاجاز عادي جدا، ما صورتوش طبعا، مش حدش هيصور خيبته. ازازه ميه كبيره، ازاز شارياها اتكسرت مني، فبرضك مش عايزه اقول لكم ان محدش بيصور خيبته. يعني عادي. امبارح مثلا مج اتكسر من، اللي هو عادي عادي يا جماعه، عادي كلنا بيحصل كده، يعني كلنا عندنا بيحصل مصايب في البيت، وكلنا عندنا بيحصل مشاكل وكل حاجه. فاوعوا تفكروا ان حياه الانسان البني ادم اللي بيصور لكم ده، او بينزل لكم مثلا فيديو او حاجه على الفيسبوك هو او اليوتيوب مثلا، هو حياته ورديه. لا، كلنا مفيش احنا مش خاليين على فكره من اي مصايب، من اي حاجات بتحصل في يومنا، فالحمد لله. اهم حاجه بس احنا نقول الحمد لله وقدر الله ما شاء فعل، وربنا يا رب يكرمنا جميعا ويديم علينا النعمه يا رب. المهم انا هنا بعمل تفريزات الهريسه زي ما قلت لكم، هريسه الشطه. نزلت لكم الفيديو اللي فات بكل حاجه بتفاصيلها بكل حاجه. انا بغسل الفلفل وبضربه في الكبه مع راس توم مفرومه، نص كيلو من الفلفل الاحمر او الاحمر اللي هو السبايسي او العادي اللي هو الحلو، وبفرمهم كده مع تومه في الكبه. وبعد كده بقى بضيف له اضافات خل وليمون، وبضيف كمان ملح وكزبره ناشفه وزيت زيتون، وبحفظهم كده في البرطمان وبس. خلاص بيبقوا زي الفل معايا. طيب تعالوا نعمل بقى مع بعض دقه السمك ونتك على دقه السمك ديت. يعني عايزه اقول لكم الدقه دي فعلا مفيش اي اختلاف فيها، يعني مفيش اي اختلاف عن طعم السمك انت بتشتريه من بره او عملتيه في البيت بالدقه دي، حرفيا بجد. يعني خليكم كده، خلوني كده مصدر ثقه ليكم اكتر واكتر كمان. فعايزه اقول لكم فعلا صدقوني ان الوصفه دي حلوه قوي. في نفس الكبه اللي انا عملت فيها الهريسه، سبت كده شويه من الهريسه، وبعد كده ضفت عليهم فلفل اخضر سبايسي وحلو عادي مفيش مشكله، وضفت توم، وكمان ضفت ملح وخل وليمون، وضربتهم كده في الكبه مع بعض. بس حسيت ان الفلفل الاخضر مع التوم كده، لا انا مش بحب اللون ده ابدا، انا بحب ان هو يكون مهرط كده، فضفت له كمان معلقه كبيره كده من هريسه الشطه اللي احنا عملناها مع بعض. بالمناسبه انت ممكن تحفظي هريسه الشطه دي او دقه السمك في التلاجة، مفيش اي مشكله خالص، بس اعملي على قد استخدامك. لو هتحفظيها بقى في الفريزر حطيها شويه، حطي كده اغمريها بشويه زيت زيتون او زيت ذره المتاح عندك، وحطيها في الفريزر بتفضل عندك فعلا من السنه للسنه. انا عايزه اقول لكم انا عامله عندي بقالي سنه، ففاضل عندي حته صغيره خالص، عشان كده انا بدات ان انا اعمله تاني. فعايزه اقول لكم ان هي اول معلقه زي اخر معلقه فعلا في البرطمان، مفيش اي اختلاف خالص، نفس الجوده. المهم التوابل بتاعه السمك دي انا بشتريها من بره او بعملها في البيت، وقلت لكم الفيديو اللي فات انا ازاي بعملها في البيت، بس المره دي انا شاريها من بره، يعني استسهلت اكتر. يعني هي عباره عن توم وبابريكا وشطه وتوم سوري توم باودر مش توم عادي، وكمون، وكمان كزبره ناشفه، وبس. خلاص دي توابل السمك، وبتقلب مع بعض كلها مع ملح، وكده تبقى بهارات السمك جاهزه معاكي. بس بنزود كمية الثوم وكمية الليمون بس في الوصفة دي علشان يديكي طعم السمك فعلا، لان زي ما انتوا عارفين سمك يعني ثوم وكمون او بهارات سمك عموما بقى. بحفظهم كده في البرطمان زي ما انتوا شايفين. انا بختصر لكم كده الفيديو بس عشان انا نزلت لكم الفيديو ده الفيديو اللي فات، فهحط لكم اللينك ان شاء الله في الديسكريبشن بوكس، وهتلاقوه مثبت في اول كومنت عشان برضو ترجعوا له كل حاجة بتفاصيلها بحذافيرها بكل حاجة. المهم خلاص تفريزاتي الحلوه دي ده فعلا اخد مني وقت طويل. ليه بقى؟ عشان انا مثلا غسلت الفلفل، حضرت بهاراتي وتوابلي، قشرت توم، فالتوم ده يعني موال وموال فعلا. فزي ما قلت لكم خلوا كده التفريزات بتاعتكم بعد ما تخلصوا يومكم وغداكم وتظبطوا حالكم كده، ومثلا اللي عندها اولاد بتذاكر لاولادها بتوديهم دروس الكلام ده كله، فخلوا التفريزات تعملوها في البيت وما تقلوش على نفسكم، وحاولوا كده تنجزوا. يعني مثلا الهريسه الشطه ديت انا عاملاها عشان مثلا هنعمل زيتون، هنعمل ليمون مخلل وهكذا يعني. بس شايفين البرطمانين الحلوين دول؟ لو انتوا اشتريتوهم من بره بتشتروهم بمبلغ وقدره، ومش بنفس فعلا الكفاءه اللي عندكم في البيت. جربوها بس على الطريقه دي وهتعجبكم جدا. طيب بعد ما خلصت بقى يلا عشان ايه نشطب مطبخنا ونروح نستقنيس مع نفسنا. زي ما قلت لكم كنت البرطمانات كده حاسه مش كويسه فغسلتها،
وبدات بقى ان انا اغسل كده الاطباق وكل الحاجات اللي انا استخدمتها في التصوير. موال التصوير ده موال على فكره، والله تبقى بقى محتاجه طبق للثوم وطبق اللي معرفش ايه. فالواحد برضو بقدر الامكان بيحاول يختصر، وفي نفس الوقت برضو بيحاول ان هو يبين لكم كل حاجه بوضوح ويوريكم الصوره يعني على اكمل وجه. بصوا بقى، عايزه اقول لكم في اخر الفيديو النينجا اللي انا بستخدمه ده نينجا المطبخ عندي انا. يسموا اي حاجه في مطبخكم او في بيتكم نينجا، الا يعني الا انا اسمي ده نينجا. يعني مش متخيلين مفيش حد هيديني نفس الكفاءه ونفس التعقيم ونفس الحلاوه ونفس الراحه النفسيه اللي بحسها مع كلوركس جل ده. بقالي فتره كبيره بستخدمه، وفعلا ما اقدرش ان انا استغنى عنه فعلا. يعني مش عارفه هو ده اعلان ولا ايه، بس فعلا حلو جدا. هو او كوركس عموما يعني، بس ده كوركس بالجل حلو قوي للرخامات بقى، للبوتاجازات بقى، للحوض. بصوا مخلي الحوض بتاعي زي الفل. يمكن الاضاءه مش واضحه قوي لان انا عندي الحوض ده مطفي، مش بلمعه. بس المهم غسلت الحوض وخلصت زي الفل كده. قلت بقى ايه، انا محتاجه براد كده او كاتل حلو في قلب الحوض بتاعي اكبه يعني، علشان اي جلخامه اي حاجه حصلت طول اليوم. فلقيت نفسي بقول ايه، طب ما نغسل الكاتل بالمره. فقمت ضايفه بقى على الكاتل مليته كده حوالي لتر ونص من الميه، وبدات ان انا احط عليه نص كوبايه من الخل، وكمان عصرت ليمونه كده فيه، وحطيت القشر بتاعها فيه، وسبتهم يغلوا مع بعض لحد ما فصل الكاتل بتاعي. عايزه اقول لكم بقى يعني نضف بطريقه مش طبيعيه، وغسلته كويس جدا طبعا بالسلكه، وسبته بقى ينشف لتاني يوم. ما ينفعش ان انا استخدمه في نفس اليوم، عشان فعلا انا جبت ميه على الزراير، فناخد بالنا من الحاجات زي كده. ما ينفعش نشغله لان ممكن يحصل كهرباء، ممكن يحصل اي حاجه كده يعني نتحرق يعني بعد الشر يعني. خدوا بالكم من الحاجات اللي زي دي. هنا بقى النينجا بكرره تاني، نينجا المطبخ عندي كوركس جل. هنا بقى ببدا ان انا احطه كده على الرخامه وانضف الرخامه بسبونشه بقى او بفرشه كده، وبعد كده بقى بمسحه الازاز او مسحه الميه بتاعه الرخامه او بفوطه، وابداي نمسحي رخامتك ولمعيها وسيبها بقى لتاني يوم عشان تصحي الصبح مرتاحه ومستقنيسه وعندك نشاط وحيويه، وتبداي تعملي فطارك بقى وتبداي يومك من اول وجديد. بس احنا يا جماعه احنا تايهين فعلا كأمهات في الحياه. والله فعلا ربنا يا رب يعيننا ويعين كل ويرزق امهاتنا الجنه يا رب ونعيمها، ويديهم الصحه والعافيه. بس كده، ده كان الفيديو بتاع النهارده. اشوفكم على خير في رعايه الله، مع الف سلامه.